وصلت لدرجة جبن انك تفصل طالب محبوس، تفصل طالب انت حبسه، تفصل طالب ضيعت مستقبله. يومك جاي الكلمة اللي انا بقولها دلوقتي تحطها حلقة في ودانك، سواء انا موجود النهارده او مش موجود بعد كده. مكانك هيكون في اوائل الطابور اللي هيقف، اللي هيعدم في ميادين عامة لما الثورة هتحكم. انت والخونة وكلاب رؤوس الاموال والجنرالات العسكرية ليكوا يوم وجاي، ما تستعجلش سواء النهارده او بكره. فصلي سنتين، فصل الزميل المعتقل محمود صبحي سنتين، وفصل الزميل محمود جبر سنتين، واصدرت قبلها بيوم فصل الزميل محمود ابو حديد طالب كليه الهندسه 3 سنين، وفصل الزميل حكيم عبد النعيم قرار بفصل 3 سنين. قرارات تعسفيه في بدايه الترم الجديد. وصل الفجر بتاع عميد كليه العلوم، عميد امن الدوله وعميد لجنه سياسات حزب وطني سابق ومستشار في عهد مبارك لعبد السلام محجوب الفلول، ان هو يفصل طالب زميل لينا محمود صبحي اللي سجنه تمام وموجود دلوقتي على ذمه قضايا، يفصله سنتين. الطالب محمود صبحي اتاخد من بيته يوم 5/1 من توصيات من عميد الكليه بعد ما سلمها للداخليه والامن الدوله وناصر العبد تمام، وبقاله ما يقرب من 2 شهر في السجن، وصدر امبارح قرار بفصله سنتين. احنا طبعا احنا ما بنخسرش تمام، بالعكس هم اللي بيخسروا كل يوم. احنا ثابتين على موقفنا، موقفنا واضح جدا من عناصر الثوره المضاده، ممثلين نظام الجنرالات العسكريه، عمداء امن الدوله، سواء عميد كليه العلوم، سواء عميد كليه الهندسه، سواء عميد اي عميد في جامعه اسكندريه، سواء رئيس جامعه اسكندريه او نائب رئيس جامعه اسكندريه. الفصل دوت مش عايزيننا غير ثبات وايماننا بالقضيه، واحنا مكملين طريقنا اللي بدأناه من 25 يناير لوقتنا هذا. زود حرسك على أسوان.